صباح الفل عليكم، صباح الجمال، صباح النشاط، صباح الطاقة الإيجابية بأمر الله. يوم بسيط كده وغدا جميل جميل جميل، بس تهتموا بالتفاصيل اللي في الفيديو وكملوا الفيديو للآخر وحطوا لي لايك وتعليق حلو من قلبكم. قمت الصبح كده الشمس كانت جميلة قوي، مش عارفة ليه في الشتاء الجو يبقى شمس نحبه، الجو يبقى مغيم برضو نحبه. خلاص دخلت على سليم، كان جه من المدرسة والمس طلبت منه حاجات يعملها، فقال لي صوريني صورك. وقلت اقعد شويه بقى بعد العصر بقى كده شويه في البلكونه، وصورت سليم وقلت ايه قاعده استجم شويه وبعدين ندخل على الغدا بتاعنا. منظر الشقه هنا بيفكرني وانا بنت عند اهلي، والترتيب البسيط خالص ده والكلام البسيط بيفكرني بعند اهلي، غير شقتي التانية خالص. المهم اللحمه كانت دايبه دوب دايبه دوب، ماشي، اللحمة ما اتسلقتش، والخضار جميل جدا جدا، والطعم خيال، والريحة تملى البيت. والله والله ريحة فظيعة. جوزي جه من بره والله قال يا لي مساء ايه الريحة الفل ويا مساء الجميلة الهنا قوي على دي. اجمل عيون متابعين في الدنيا. شكرا جدا لكل اللي بيشترك عندي في القناه ويحط لي لايك ويفعل زر الجرس. بصوا انا متاكده ان الاكله دي انتوا ناسيينها، حرفيا انتوا ناسيينها، وحرفيا هي من اجمل واحلى الاكلات اللي تتعمل فيها اللحمه. عملنا الفته، عملناها مع محشي، دي بقى احلى وصفه واول وصفه انا اتعلمتها في حياتي. دي اول وصفه واول طبخه والله العظيم عملتها باللحمه اول ما اتجوزت. تعالوا اهتموا بقى بالتفاصيل اللي هقولها في الفيديو معاكم دي، واعملي احلى ورقة لحمة. بصوا انا متأكدة ان انتوا ناسيين الاكلة دي اساسا او ما بتعملوهاش كتير. انا كمان انا كنت في شقتي التانية بعملها كتير جدا جدا. كان سهلة وريحتها جميلة قوي، واللحمة فيها طعمها غير اللحمة المسلوقة ولا المشوية، لا طعم تاني كده جميل. هتعرفوا دلوقتي انا هحط فيها ايه. اول حاجة قشرنا البطاطس، هنجيب شوية خضار عندنا، الخضار اللي موجود عندك، بس اهمهم ايه بقى؟ البطاطس والكوسة هنقطعها مكعبات، البطاطس مكعبات والكوسة مكعبات. لا الكوسة يعني تخينة شوية مش مكعبات، لو كبيرة الكوسة قطعها مكعبات. أنا عندي الكوسة كانت صغيرة فقطعتها دوائر كده تخينة شوية لأنها تقعد معايا في الفرن حبة حلوين. خلاص قطعت كل الخضار اللي عندي، قطعت البطاطس مكعبات وقطعت الكوسة، وعندي فلفل حطيته، عندك أي نوع فلفل حطي، عندك شطة أو فلفل حامي حطي. أنا ما حطيتش شطة عشان في ناس معانا ما بتحبش الشطة يا جماعة. خلاص انما الشطه يا لهوي جميله جميله، يعني انا بعشق الشطه. المهم ما علينا، قطعت كل الخضار، قطعت عندي قلنا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على النبي، بطاطس وكوسه وجزر. الجزر بقى قطعيه بسيط جدا لان الجزر بيستوي ايه، صعب، فقطعته حتت صغيره، وطماطم وبصل. يبقى بطاطس وكوسة، الخضار اللي عندك بطاطس كله هتقطعيه مكعبات، البطاطس، الكوسة، الطماطم، البصل، الجزر قطعته حتت صغيرة. معلش لو التصوير مش واضح شوية يعني سامحوني. بصوا بقى أهم التركاية في ورقة اللحمة، حتة سمنة كبيرة كده محترمة. أنا الصينية دي كنت محمرة فيها فراخ ففي بواقي فيها دهون، سبتها زي ما هي وحطيت عليها معلقة سمنة كبيرة، سمنة بلدي، أهم حاجة سمنة بلدي إن شاء الله، أو زبدة بس السمنة أحلى طبعا. وعندي كده كمية اللحمة هشوحها فيها، لازم تاخد لون جامد جدا لانها مش هشغل عليها الشواية. زي ما شفت في اول الفيديو اللون طالع خطير من غير ما تاخد وش على الشواية. بصوا بقى في التركات دي، روزماري، معلقة روزماري، لازم في ورقة اللحمة تحطي الروزماري والزعتر، بجد مش افوره، خطيره، الريحه خطيره والطعم خطير خطير. حطيت معلقه كبيره زعتر ومعلقه كبيره روزماري ومعلقه سمنه بلدي، وقعدت اشوح في اللحمه. بعد ما تاخد لون كده شويه هنزل بالتوابل بتاعتها بقى العاديه خالص، الملح والفلفل والكمون. خلاص، يا رب اللي وصل معايا لحد هنا يحط لي لايك وتعليق حلو من قلبه، واهتموا بتفاصيل الفيديو وشجعوني كده بالاشتراك واللايك. خلاص قعدت احمر في اللحمه وتاخد وش حلو قوي قوي، وحطيت عليها الفلفل والكمون وملحها. وخلاص قطعت الخضار بتاعي ونزلت بمعلقه روزماري ومعلقه زعتر. الروزماري والزعتر ده اهم حاجه في ورقه اللحمه. خلاص وقطعت كمان فصين توم. اول ما قطعت فصين توم حاسه ان الشقه اتقلبت كده، ريحه خطيره، ريحه مشويات، ريحه كده جنان، شبعت الواحد من قبل ما ياكل. التوم برضو بيفرق كتير جدا في تشويحة اللحمة او الفراخ او اي تشويحة اي حاجة، التوم بيفرق.
بس حطيته في الاخر كده شويه عشان ما يتحرقش. انا هطلع اللحمه بعد شويه على طول. خلاص، بس لازم تاخد لون حلو. هنا بقول لكم العين بتاعه البوتاجاز دي مش بوتاجاز يا جماعه الاصلي. البوتاجاز ده انا شاريه مستعمل، مش بوتاجاز اللي اتجوزت بيه، بس هو نضيفه زي الفل، بس العيون عايزه تتغير كده. بوتاجازي الاصلي وعفش الاصلي في شقتي التانية. المهم الخضار ملحته، حطيت ملح وفلفل وكمون. مش عارفه برغي معاكم كتير كده ليه في حوار الشقه ده، ما عليه. خلاص، تبلت برضو، ما حطيتش ملح كتير قوي. ما تحطيش انت ملح كتير قوي، لان انا حطيت ملح في اللحمه وملح في الخضار. انت ما تحطيش ملح كتير، ركزي. انا ما كنتش مركزه، ما عليها، بس هي والله حلوه. هي ايه كلمه ما علينا اللي انا بقولها كتير دي؟ استحملوني يا جدعان. ماشي يا بنات، جبت كيسين صلصه، وانا كان عندي جايبه مع اللحمه ماسوره وحته دهنه، عملتها شوربه وحطيت فيها كيسين صلصه. اللي قدامكم دي تقريبا كوبايه مج من الشوربه. حطيت عليها ايه؟ كيسين صلصه صغيرين. لو انت عندك بطرمان حطي معلقه صلصه كبيره. خلاص، هنا بشيل اللحمه بقى في طبق تاني وهركنها على جنب. والصينيه العسل القمر دي بكل اللي فيها، بالسمنه بالثوم بالروزماري بتوابلها كلها، هنزل فيها بالخضار زي ما هي كده. اللحمه اصلا صغيره وما شاء الله اتشوحت وخلاص كانت قربت تستوي. هنزل بقى في الخضار بالصينيه القمر دي صينيه العشق والله العظيم. الخضار اصلا شكله من قبل ما يستوي يشهي وشكله جميل، اللهم بارك. ونزلت فيه بالصينيه، وهنزل بقى الشوربه عليه. الشوربه اللي انا عملتها مج شوربه، عليه معلقتين صلصه. يا رب تكون الفكره وصلت. هنزل عليه كده دلوقتي بالشوربه اللي فيها الصلصه، واحط اللحمه على الوش واغلفها كويس جدا، واحطها في، انا مسخنه الفرن دلوقتي، كنت مسخنه الفرن، هغلفها عندي بورق فويل. تمام، وادخلها الفرن على درجه حراره متوسطه، وانا كنت مشغله الفرن من قبلها بشويه. والفها كويس جدا، مش هفتح عليها الا بعد ساعه وربع. ساعه وربع تكون اتهرت. عايزه تطلعيها بدري شويه يبقى ساعه. عايزه تسيبي اللحمه تتهري، انا حطيت ورق فويل يا جماعه، ما كانش عندي ورق زبده. وبعدين الاكله دي مش بنعملها على طول، فما تخافوش يعني. خلاص، هنا كانت طلعت، شايفين بقى؟ يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. اللي وصل لحد هنا يقول لي تسلم ايديك يا بنتي يا مسلم. غرفت لنفسي بقى في الطبق، والصينيه دي هتنزل زي ما هي، وغرفت لنفسي انا والعيال في الطبق، والباقي هينزل الف هنا وشفا على اللي كله. الله على الريحه، والله على الجمال، والله على الشكل. بصوا يا جماعه، العين بتاكل والله العظيم قبل البق. والله ما بشكر في نفسي، بس الاكل طالع تحفه. انتوا شايفين اهو بنفسكم بقى، احكموا. بصوا اللحمه طالعه مهريه مهريه، والخضار شكله يشهي. الخضار تحفه، بطاطس مع كوسه مع طماطم مع بصل مع جزر، مخلي اللون كده كأن احنا مش احسن من بتوع التلفزيونات يا جماعه، لا احنا احسن. يلا اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.